سورت على ان لو سيروم كيدخل وجهي ما نقيش، مي il faut toujours tamponner. جامي داسيد هيالورونيك تحت عينيكم، الله يجازيكم بخير. وما نخصص حتى شي حاجه، لان الا ما خديتيش سيروم او ما استعملتيش سيروم بارابور ا سا ما كيهمنيش، غير كوني متاكده كل التاكد على انك منين كديري اسيد هيالورونيك هنا كيتنفخك هاد البلاصه هادي، وكتولي واحد الانسانه اللي هي ديبوندونط لاسيد هيالورونيك اللي خصك اشاك فوا على انك تقومي به. دوك سمعت شنو رايك في لو فاكسان؟ ايفيتيو لي على انني تسولوني هذا السؤال هذا لانه سؤال كبير وفيه نقاش كبير. جوست بوغ فو دير كو انني مازال ما درتش لو فاكسان، وهذه المره العاشره وانا كنراتي لو رونديفو. مون رونديفو اللي غادي يكون ان شاء الله نهار 20 في اوت. يدير الله الخير. شنو موضوع اليوم؟ جيت معطله لبنى، ما كاين حتى شي موضوع، ما بقاش كيجونا المواضيع، اي سؤال كيتطرح كيمكن لي نجاوب عليه. واش يمكن لك تقوم بكونسلطاسيون؟ اكيد اختي، كندير لي كونسلطاسيون بريفي، ولا كونسلطاسيون بريفي نفس النيميرو ديال واتساب اللي هي 0039 366 9 40 55. هو نفس الرقم ديال لا كوموند également ديال لي برودوي، و pour demander des consultations qui sont des consultations privées. les consultations privées كتكون مع بعضياتنا انا وياكم، المده ديالها ساعه والثمن ديالها على حسب شحال كنديروا في لا كونسلطاسيون، واش كنديروا نص ساعه اولا كنديروا ساعه. بغيتي فوالا انا قربت من مورا مني درت السيروم لتحت عيني، ها فمي افيك لو بوم. بغيتو غير تبرقو هانا سون فيلتر سون ريان. دكتور انا كل ليله كنخشي هذاك في هذيك. سناء 72 راه ما بقاتش بانك زعما دابا راه كتعايري وكتباني بانك واعره، كتخشي كل ليله خيزو في مسائل شنو زعما كتحسي براسك مهمه. معنا عائلات، معنا وليدات، وسورتو وليدات صغار، ومعنا عيالات كبار ووليدات كبار. شنو هي قيمه كاميرا ملي كتقولي هاد الهضره هادي؟ فين هي قيمه الكاميرا؟ قيمتك عباد الله كاميرا فين مشات؟ وليني ما عندكش، لحقاش كون كانت عندك القيمه ما يمكنلكش تهضري بهذه الطريقه هذه قدام الناس. لحقاش انا بالنسبه ليا ما عنديش مشكل، لحقاش ما عنديش علاش نحشم، عندي شطماط بحال وليني قدام ناس ما احترمتيهمش، وقله الاحترام لان فقد الشيء لا يعطيه. شنو رايك في الزوج اللي كيجمع الزوجه ديالو بزز منها؟ غلط كبير اختي على انك ديري علاقه جنسيه بزز عليك، لانه يسمى اغتصاب. غنقول لك حماره، ما بزاف عليك حماره. غنقول لك كلبه، الكلاب عزازين علينا، يسون اوفياء. غادي نديرو لك بلوك بحال القرود واشباه الحيوانات المنويه، كلبه الاخرى. ملي كينعس معاك الراجل بالعنف كيعني اغتصاب. وكاين فرق ما بين راجلي كيبغي ينعس بزاف و فو كونت سورمون ضروري فو كونت، حقاش راه قلت لكم تيكونوا مصيفطين، كاينين شي طوبات وشي فيران كيصيفطوا سمهم وخنزهم. انا نرجعوا لموضوعنا. الا كان راجل كيبغي يدير معاك علاقه جنسيه واخا كل نهار، وللذكر ما كاينش، عفاك شنو هو الريتم ديال العلاقه الجنسيه اللي يمكن لي ندير مع راجلي مثلا سوسي اي سولا ايتترا؟ ما كاينش ريتم، لحقاش ما خدامينش بالليل ولا خدامين بالنهار وعندكم جو نو سي با كوا
حيدوا الفكره بانني درت علاقه جنسيه كل يوم مع راجلي ويفعل ويترك صافي غادي نوسع ما غيبقاش غادي يكرهني غادي ندير. طونك انكم عايشين حياتكم الزوجيه بطريقه اللي هي متناسقه وطريقه اللي هي منتظمه مع بعضياتكم، كاين على انكم ممكن تقوموا بالعلاقه الجنسيه كيف ما بغيتوا. عرفوا بان الجهاز التناسلي كيدخل في المهبل، ما كيدخلش في الرحم، ما كيدخلش في الوالده. المهبل عندنا الماكسيموم ديال الطول ديالو 12 سنتيمتر. دونك واخا راجلك غادي يكون عنده ناقوس بحال هذا راه ما غاديش يفوت 10 12 سنتيمتر لداخل. لذلك كنقولها وكنعاودها. الوغ لا ما نضيعوش وقتنا مع الاوباش، الله يرحمك عليها الحسن الثاني. لذلك ممكن تقومي بالعلاقه الجنسيه ديالك كيف ما بغيتي مع هاد الزوج ديالك. اي سا سي اون شوز امبورطونط. ايفيتيو الله يخليكم باسكو كنسمع بزاف ديال الاسئله ديال الناس اللي كيقولوا بان شحال يمكن لي ندير علاقه جنسيه مع الزوج ديالي واش كذا وكذا. ديري العلاقه الجنسيه مع الزوج ديالك ودير العلاقه الجنسيه مع المراه ديالك شحال ما بغيتي، لان ما كاينش التوسع اولا كدار وكتفعل وكترك. لا بروف على ان المراه كتولد وكتولي دير علاقه جنسيه. فوقاش كيوقع لنا مشكل ديال المراه هي ملي كتكون هاد المراه هادي كتخشي خيزو اولا كتخشي الخيار اولا نهار مع واحد ونهار مع الاخر. اي دون سو كا دو فيغور هاد المراه هادي كتمرج، ومنين كتمرج هاد المراه هادي كيعني على انها واحد المراه اللي هي ما كيبقاش عندها ان كاليبر واحد اللي كتدخل في وسط العلاقه في وسط الجهاز التناسلي ديالها، وبالتالي ما كتبقاش مراه اللي هي عاديه. اما الا كان عندي نفس الراجل نفس الجهاز التناسلي اللي كنقوم به دائما في علاقتي الجنسيه مع الزوج ديالي، هذا ما كيعني حتى. الحاجه الثانيه ملي كتكوني مع الراجل ديالك اولا هذا الراجل هذا كيبغي يمارس معك بزاف العلاقه الجنسيه، ما خصنيش على انني نبلوكيه كيف ما نبلوكي مولات خيزو. خلي مولات خيزو تستافد مسكينه راه اميه، خليها تستافد في سبيل الله. ما خصوش يتبلوكا، غير انما كاينين طرق اساسيه. هاد الطرق الاساسيه كتخليك على انك تكوني واحد الانسانه اللي هي كتكون واحد الانسانه اللي هي انا اللي كنكونترولي العلاقه الجنسيه. لحقاش الا كان عندك راجل كيكون متطلب كثير العلاقه الجنسيه اولا الجنس بطريقه اللي هي كبيره بزاف، خصك تبيني في وسط العلاقه الجنسيه بانك واحد الانسان اللي كيمكن تميتريزي اولا تكونترولي هاد العلاقه الجنسيه اثناء القيام بها. فبالتالي بالنسبه للنساء اللي كيحسوا براسهم بان رجالهم كيطلبوهم بزاف انه يمارسوا، حاولوا في وسط الممارسه الجنسيه انكم تقوموا بعلاقات اولا بمجموعه ديال الحركات اللي كتبين بانك انت اللي قابطه لا ميتريز اولا انت اللي كتكونترولي هاد العلاقه الجنسيه ديال راجلك. سؤال جد مهم وغادي نعاود نرجع له ونطرحو في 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 في, في, في دي زوكازيون اخرى، لحقاش كيجيني بزاف ديال الناس اللي كيسالوني هاد السؤال هذا. دكتور شنو هو الحل ديال القذف السريع؟ سا ديبون. الا كان عندي هذا القذف السريع ناتج على ديبرسيون او لا انكسيتي، خصني نداوي لونكسيتي او لا ديبرسيون باش نكونوا واقعيين ونكونوا واضحين. الا كان هذا القذف السريع ما ناتجليش على انه ديبرسيون اكتئاب او لا ناتج لي اسينسيالمون على واحد لونكسيتي، دون سو كا دو فيغور كنشوف راسي واش عندي مشكل اللي هو عضوي. المشكل العضوي اللي كيعطيني القذف السريع في غالبيه الاحيان هو مشكل ديال السكر اولا مشكل ديال الملحه اولا مشكل ديال افرازات كثيره ديال الصوديوم والبوتاسيوم في الذات ديالي اولا مشكل اللي هو اناتومي، يعني عنده علاقه بالتيو اولا بلوغتير ديال هاد الجهاز التناسلي ديالي. منين ما كيكون عندي حتى هذا المشكل هذا جو بو يوتيليزي دي برودوي. ما كنصحكمش بلي برودوي اللي هما كيبنجوا، لحقاش منين كتبنجوا هادو هما اللي كتلقاو في لي فارماسي كتخليك على انك تكون واحد الانسان اللي ما كيمارسش اي بليزير في وسط هاد العلاقه الجنسيه. جي اون غام دو برودوي
نوتامون سا اللي كتخليك على انك تقوم بعلاقه جنسيه كتبان النتيجه ديال القذف السريع انطلاقا من الاستعمال ديال السيمانه الاولى بالنسبه للناس كي سون انتريسي. Moi je vous laisse غادي نقول لكم بالنسبه للناس كي سون انتريسي باغ الزرع ديال الشعر. لا فيريتي جو سوي تري ساتيسفي كيف ما كتشوفوا الحمد لله والشكر لله. او الاسنان او لي ليبوزيسيون او بالنسبه لمشكل اخر اللي هو مشكل تجميلي، عندكم النيميرو ديال الواتساب ديالي 0039 366 9 40 55. صيفطوا لي التصاور باش يمكن لي نقول لكم شنو كاين. اليوم تزاد لنا في لا فامي ديالنا البوم واللي كنديروه اسونسيالمون مع ان سيروم في لو تريتمون ديالو. اي n'oubliez pas un joli teint, un bon bronzage. Nous avons maintenant un produit d'Oxamad pour le bronzage, les kimchi avec une crème protectrice. La crème protectrice est à base de figues de Barbarie. Quand vous voulez, عندكم رقم ديال WhatsApp 0039 366 9 40 55. ليلتكم سعيدة وسلامنا لصحاب خيزو. حكوه ما قلت والو.